سي ابراهيم، ما عمرك تبوردتي؟ انا؟ ومولا عبد الله ديما. دايما؟ اييه. شمن اللي كانت عندك العود؟ كنبرك فوق الحيط. ها؟ كنبرك فوق الحيط. وفين هو العود؟ والخيرات ما قدامنا، ما كاين كلشي دوزو من قدامنا الخير. ويا قلتي كتورد؟ وي، وراه بحال اللي راكبين معاهم، راه حنا فوق الحيط قدام. هاكا. تاع مع الزغريته. وي، ما الخيل تما. وعلى خاطر كنا تما نفرجوا في الخيل نيت. اللي خرجت نقول لهم راه من عندنا. وحدايا واحد العبدي تا هويا، تا هو قال لي راه عبدي راه ديالنا هذا. ها اللي خرجت هذيك نقول لها هذه من عندنا، خرجت خاسره خلوها هذا ماهوش من عندنا. قول لي، قول الصربه اللي الصربه اللي جابتها مصوبه نقول لهم من عندنا. الصربه اللي جابتها ماصه. من عندنا هذا. من عندنا. ديالكم. من عندنا ديالكم. هذه صربه عبديه. انا وياه، هو مرته وحده، انا واقف. زين. يقول لي هذه من عندنا من دوار فلان فلاني. هو سخن شويه ويقول لنا كان واحد السيد عندنا حنا عنده واحد العود لما كان السلوم ما يركبش عليه. قلت هذاك الماركه راه ديال جوج طاز، راه كان واحد عند ولد عمي. هو يلبد. هو يزيد بحال هذا. عرفنا حامد هو يزيد الغنى لواحد جوج طاز. قول لي ما كنتيش كتضارب انت بكري؟ انا؟ وي. كاين اللي قاعد يحط على يده. والو؟ والله ما كاين شي واحد. دوار كنتي مانع. الدوار في السوق ولا في المدينه ما كاين حتى شي بلاصه ولا ما كاينش شي واحد. واخا يكونوا صحاح. يكون كاع صحيح كما كان صحيح. اش كدير انت؟ كنهرب لهم انا صغير. ها؟ نهرب لهم انا ما يتسقطوش بيا كاع. زعما يشدوني. واش انا صغير؟ ما اشتغل قدام ما كاين انا ثاني. كتهرب ولا؟ نهرب، ما يشدونيش. والو. وكنت صحيح انا، ما كاينش اللي يقرب لي كاع. اللعب هذا ولا؟ كانت الصحة وكان بنادم صحيح كان. وكيفاش انت هربان ويا قلتي صحيح؟ ايوا صحيح، وصحيح تبقى واقف، تلقى لك صحتك. اما خرجتها صحيح ولا تيطيحوك عاد تهرب. ورا كنت صحيح خصك تدبر راسك خصك تهرب. اذا كنتي صحيح فلت بجلدك. مشي بعضامك صحاح. ما هي الحقيقة راه ديالي كلتها في كرش، كلتها في عظامك، كلتها تعقل عليها. وما كاينش من الماكله ديال العظام، ما تنساش كرش تنسى. العصا صاحبي. العصا الله عمر لها دار. قول لي السي ابراهيم. نعم. الجدارميه ما عمرك خلطتي ليهم؟ الله عمرها دار، نعدم واحد الليله. كيتهلاو مزيان. الله عمرها دار. الله عمرها دار. عليله. عليله وحده، ما هذاك الشاه معايا قال لهم هذا يبقى عندي ساعه ما جا الوالد وداك الشيء، قال لي ودي ما كاينش مني قابلنا تما، ما كاين، ما عجبتهم مزيان. اما باش مزيان عندهم القضيه كنت انا داونا هكاك على البار، دار تما واحد الخينه ما ضربتوش كاع، ضربته بحجره هرستهم من رجلو، يتهرسها من رجلو من التحت. عاد مشى الوالد والشيخ ضربتيه بحجره؟ كرده ماهيش حجره كاع، ما ضربتوش في يدي كاع. مشيت لين ما شنو الترادا ولا شنو؟ لا كنا نتشيروا مع بعضياتنا، نتشيروا بالحجر، ما كنا مضاربين بالحجر. عامل البيت. عندنا حجر موجود عندنا. ما قربتيش ليه؟ لا ما قربتش ليه كاع. مشيت انا قلت للمدير والله ما حطيت في يده، قلت له ما ضربتوش، ضربته كرده قال لي ضربته بها صافي. صافي. كرده وحده. زيد؟ ايوا. ودخلنا مع الدخله عطاني انه واحد طرشات وعطاه شي ثلاثه صافي وباقي ناعس. كاكم ما فاقش. انا جوج طرشات صافي فقت، قلت له ودي ضربته في البلاصه. صافي. صافي بلا ما تمرت راسك. ما كاينش العصا. لا العصا ممنوعه، وانا قلت يضربني معايا الوالد داك الساعه راه معروف. والد ما كانش كاع اللي قد يطرف فيه في ساعته كاع. والد داك الساعه راه معروف دايرها زوينه. كاينش اللي كان كلشي في يدو. كيفاش كلشي في يدو؟ ما كاينش اللي قد يخسر لي شي حاجه، والو. الدري خويا عطاوه 3 سنين، قال معاه، داك ما كاينش اللي قد يقرب ليه كاع. وقف معاه؟ هو اللي صيفطو نيت. وصى عليه. وين قلت لي ما 3 سنين اللي عطاوه. وانقصها عليه ولا شنو؟ لا زادوه على دوزها حبس. وين فين هاد الوقوف اللي وقف عليه باك؟ ايوا راه كون ما كانش هو فينا هو، كون ما كانش هو غيشدوه. قول لي، هاد الجدارميه ما تهلاوش فيك الماكله، كاين شي عشاء كاين شي؟ لا كليله هما ما تعشاوش كاع، صلينا العشاء. هما تما صلاو العشاء وقيلا صلاوه. ما عرفت تما خويا صلاو العشاء ولا حنا كنا كسل. ليله مصدعين دخلونا لواحد البيت سدوا علينا، ما فيه لا صلاه لا عشاء لا والو. والماكله؟ تا هما كليله ما تعشاوش، كانوا مضايقين ما عندهم صداعات تما وداك. بالتوكل. ولا الصباح جابوا لنا، جاو عندنا الصباح. ايه؟ جابوا لكم ماكله؟ لا، طلعوا علينا. شافونا ومع ديك 12 شنو هي جات عندهم الماكله هما. جابوا لهم الماكله هما. جابوا لهم الماكله هما كانوا. انتوما؟ لا حنا تخرجنا. خرجنا هذا. تخرجتوا عاد؟ لا، كنا في الليل حنا. دوروا معنا. حنا مع الدخلة دوروا معنا. كانوا كيتهلاو بزاف، دوك ما بقاوش يتهلاو. بصح نيت. لا، ما بقاوش يتهلاو. زعما ما يسمعوكش هضره. لا، كان مع الدخلة تبارك الله بدا تاخذ مرقه وكسكسو. وبعد شكون جابكم؟ جيتوا على رجليكم ولا؟ لا، جابنا ديك مشتاقطه هذيك كانت هذيك مشتاقطه هذيك. مولات الباش. هذيك مولات الباش. جاية وترفرف. او جا ما تبلغك تموت على الخلع. وكاين اللي يدوروا معاه تم باقي راكب فيها كاع، لا كانوا جوج ولا ثلاثة. كيفاش؟ من مع الهزة يبدا يدور معاه. كانوا يتهلاو مزيان، دوكا ما بقاوش تهلاو. يضربوا واحد شوف دوكا واخا تمشي عندهم ما تعقلش. يا تعقل هي العصا. الانسان ما ياكل في جلده غادي يعقل. قول لي يا سي ابراهيم، مني كتمشي لمولاي عبد الله كتعوم في البحر؟ هو البحر مشينا اللي البحر ملي تيجي الحضرة نص ساعة وهي غادي. فين تهود فين؟ راه غادي راه غادي راه غادي، فين طيح؟ لا، نص ساعة عاد تبلغ الكاع. وعلاش كتراديو بالحجر؟ وباش تعرفي فين بالغ. عاد خطوط تهود هكاك ولا؟ خاصو تعرفوا بعدا واش غارق ولا ما غارق. ما نخافوش منه والله القسم. لا، واحد النوبة انا غسلت رجليا فيه. ما تخافش منه؟ ويلي تت. والو. ويلي تت. علاش تخاف منه؟ الموت وحده اللي كاينه. وما تعومش؟ لا، منين تعوم؟ تغرق. ما تعومش والو؟ لا، تحط رجليك، حطيت رجليك بحال هكا في الجنب، ضرب الماء فات لي الكعبة. اش قلتي؟ قلت الحمد لله والشكر لله اللي حفظني الله. صافي. ويني ما عمرك حيدتي حوايجك وتلحتي ولا؟ فين تحيدهم؟ من حتى حوايج تخرج في اسفي. خايب العومه نسي. عمرني تحاكيت مع العومه، راه دايرين لي موالي مصوب لي اوراق ومصوب لي. كيفاش القضية ديال الرحبه ديال البقر؟ الرحبه ديال البقر كان يديني معاه الوالد داك الساعة باقي صغير، يلاه عندي 30 عام داك الساعة. كيديني معاه بحال هكا البيع والشراء وداك الشيء قتله. الوالد كان لا قعدت اشتري البهيمة ويلي. وكان فيه المعقول بزاف، فين ما كانت البقرة الخاطئة حتى هو يقول لي امراة ضارة. كان يثيقوا فيه الناس وداك الشيء. البقرة تبلغ عدو واخا تكون باقا لا، واخا تكون عمرها ما ضرت. عايش شدها تولي ضارة من عند الله. سبحان الله. العظيم بدعوة ديال عطيت الله. يبيع بيع الدار. كان فيه المعقول بزاف وكيعرفوه، عرفوه الناس، كان معقول وكان معروف الرحبه. وكيفاش القايد نهار دعاو معاه الحراكته؟ كان شرا طوموبيل. وجمعوا داو العلامات وداو السكر وداو، مشاو عندو، خرج عندهم القايد وقال الله يدعاو معاه، قال الله يدعاو معاه. هذا العام شريتي سيجارة، طوموبيل، العام الاخر بغينا لك طيارة. وجاب الله التيسير من ديك تجي تهزو الطيارة. نيت دعوه ثم بطاتش. كان مهلا فيهم بزاف. الله عمرها دار. مشي عندو تما 3 ايام تتملق في الدرا. راجل يمشي بجمل وكاع ويدي معاه واحد مني ينقل الغمار، يبقى ينقل تما سيمانه وينقل في الغمار تبارك الله، دي معاك عمونتك. صافي. قايد كل شيء عندهم موجود. يموت الميت تخلص عليه. كان دي لي العزوم. كان التهلو هذيك الساعة. كان تهلو، كان الناس كانت السيبه. الناس كاع كل شيء ديالو. الميت يديو لي الا مات مع في الدوار يجمع لي الفلوس يدي العزوم للقايد. بين ما راه فلان راه مات. كيفاش القضية ديال الحصاد؟ الحصاد كان الحصاد بالمعقول، كان بنادم بكري صحيح، كان بنادم يضل يحصد ويبات يحصد وما يعياش. كان بنادم كان في رمضان كاع بنادم يضل يحصد وما صايمش يضل يحصد. كان صحة. بصح. كان صحة. وكيفاش القضية ديال البير جديد؟ البير جديد سيدي كان خرجوا دوك كان المفتشين العام اللي كان السكر ديال 60 ريال. وجينا القهوة عرقنا شفنش مع روسنا تمينا قاعدين. وانا نصيب هذوك اللي كيبيعوا الرابعة ديال السكر ب 10 ريال. قلت لي شحال الرابعة ديال السكر؟ قال لي 10 ريال. وانا نهز لي ميزان معايا واحد ثلاثة اخرين صحاح لاباس مع ماهمش عليا. جيت الاخر تا وقلت لي شحال الرابعة ديال السكر؟ قال لي 10 ريال. وانا نهز لي الميزان وليت هاج الجمازن في يدي. واش مخازني ياسر يدوروا تما وما يزيدوا عندهم. قال لي سير الله يجزيك بخير لما شوفنا هادو راه دار هز لينا هاد الموازن ذاك راه سير معك سير. قال لي الله يجزيك بخير هاد الناس راه ديولنا. قلت له واش شغلك؟ شغل بعيد منك هذا كيفاش دخل في هادشي؟ هما يمشيو. درت فيه مزيان وما يحضروا زادوا عام زادوا. درت واحد سكاكري حطيت عنده الموازن. قلت لي هذا يبقى عندك ترجع درك. هالكاشكول كاع مصك تلاوي لا عندي لويتو على وجهي ما وقفت سيدي مخلوف. علاش؟ جريه وحده خفتهم يشدوني. خفتي من القطوك. ها كون لقطوك المخازنيه. وكون فوق وجدي عندي 5 سنين قلت هكاك. كون لقطوك كون فوق وجدي. وكيفاش نهار مشيتي تشري الزبده؟ وجيت عند واحد الخاينه، خديت واحد السطل، جيت عنده قلت له باغي شي حاجة الزبده، قال لي انا نبيع لك زبده، كان دايرها 560، 540، ودرت معاه 570، وبدينا نعبروا في الزبده. اللي عجبتني شي حاجة اللوحة في السطل، ويبان لي واحد القاطون قدامي، واحد الخاينه هو ومرته. الشفاري باغي يدي لي الفلوس، يتحاتوا عليهم جوج. مشيت انا زعما غادي نعتقو، جيت حداه بديت نساوم في اسم المالح، طلبت لي، قلت لي يكون على بال الشفار غيدير لك الفلوس. بقى فيك؟ بقى فيا. زيد. ايوا انا جيت، جا الشفار يجري عنده، قال لي داشتك هذاك خينا، قال لي عندك الفلوس؟ داشتك الفلوس؟ قال لي لا، ها هم باقيين. لا ما داش لي، تلفت، قال لي راه فين واقف راه. عطوني يجي، وجا المراة خالطت شعلت معايا، ما قدرتش ضربت طرشت واحد الطرشات وكانت باش نطحن فارا بحال المش شدت فيا. عاد نفعني هذاك مول قاطون فكوني، شدني هو عزيدي مع باغي يضربني، عزيدي داو لي الفلوس، داوهم لي. ايوا مشيت انا عارخوني، مشيت جيت نسيبي كيبيع يشري في البهيم، هو وخوه يعرف الشفاره كاملين ويخافوا من في الرحبه. جبت لابس واحد الكابه كاع كاملة جيوب، عنده واحد 64,000 ريال، يبيعوا يشريوا في العجول، يشريوا العجلة ب 4000، 5000 كان. جبتي باش يحامي لك؟ جبتهم باش يقلع الفرادي. وعاجينا فين ما فين جا الشفار، قال لي ودي نعرفهم هذوك الشفاره، قال لي نعرفهم الله ينعلبوهم، قال لي راه من لازم. طلبت لي، ضرب لي الكابة، دار لي 64,000 ريال. خرجتي عليه تاو؟ تا هو مشى عاد الله. انا لابس جلابيون في واحد عندي شي ريالات قارب لهم في يدي، عقد القضية ما داوش ليا. ونسيبي على بال عرفهم فين مشاو، خوك الساعة ركبوا في الكار ولا ما داو حتى الخيمه، جاو الخيمة. ديال الشفار؟ لا، جاو الخيمة عندهم، جاو بحالاتهم. رجعوا؟ رجعوا بحالاتهم، جاو هاك الساعه، قاعدين فلوس فاش يدوروا ولا في الرحبه ولا في هاك الساعة جاو. قلت لهم ما تقولوا للمراة والو، تقولوا لها راه تخاصم مع الشفار ولا شي حاجه. ما قالوش ختم كاع. ما قالوش؟ غادي يخلعوها، عارفاني انا ما نصبرش. ياك ما مشى لك والو؟ وما مشى على القلعة وداك الشيء ديال. السي ابراهيم. نعم. المسطي باش تعرفيه درك؟ المسطي دغياك تعرفي. باش؟ وين تكون بالك بحال هكا التخريب شي يجيبك حاجه، عارفي راه مسط. علاش؟ وكان بعقله نمشي لتا. شحال ما يدار يسخر في عباد الله يقضي في الشغل. كون كان بعقلو؟ كان بعقلو راه كاع ما يمشي، يقول لك نوض لي انا اش عندي من شغل تمشي تجيبها. كيفاش القضية ديال التبن؟ مالو؟ مني بغيتي دي التبن للتوريرت. والتبن في توريرت كان التبن غالي. كان داير 700، 800. وهنا؟ هنا دايرها فرانك. زيد. ايوا تلاقينا تم في واحد الجمع، واحد الرئيس كانوا داوين على التبن، ما التبن. قلت له ودي عاود نجيب لك التبن، ما تخلص ريال ما. قال لي لا نخلص كاع. لا كان شحال داير عندكم التبن؟ قلت له راه التبن عندنا حنا الفرانك 160، 150. وجي ذاك راه عاود جيب من عندي التبن ما تخلص. قال لي لا نخلص. قلت له والله ما تخلص ريال، دبر الكاميو يلا عاود جيب. واش قال لي بال ولا الصوبه؟ قلت لي لا البال بال. هو قال لي ندبر لك كاميو، ما عنديش، واخا هكا كنكري كاميو نمشي نجيب، ما كاين باس. قال لي شحال يكون عندك؟ قلت لي بالا. بالا ومدرع، بالا ومدرع غيتفقس. اصبحنا في السوق كل ساعة يجيب لي جوج ثلاثة تاع نشوفوا الدكان اللي يبيع لي فيها ديال الثمن. ما قلت لي شحال عندك؟ قال لي عندي بالا. عبرتي عليه. واش عندك شي جنان في الدار؟ عندي. اه؟ عندي. فين؟ ديروا فوق الدار، تحت ما يخلوش لنا الدراري، عندنا شي دراري قباع تما بزاف. واش زارع فيه؟ زارع فيه الكرم، زارع فيه الرمان، زارع فيه داكشي ديال. كاين الغلة؟ كاين الغلة هو مقر. يقربوا عليه. مقر. حتى الفراخ محال شي يلحقوا لي. لا الفراخ ما كاينش قد يقربوا مع الشوم وداك الشيء ما كان. يجي يحموا مع تنقب والزين. وشنو كاين شي رمان كاين؟ اه كاين. شنو اخر؟ فكرتيني فاك الشيء ديال الفراخ. اه. بالهادو دابا قاعد فوق الخزنة. جاك بالهادو؟ اه. راهي باقي فوق الخزنة. راه الجهة اللي البلاصة اللي باقي فيها اهبش. راك تلقى حنش. راه تبعتو انا، بقى يتابعوا، لا شاهد عليا لا بقى يتابعوا في الدار عندي، وكنقول له الخزنة عندي انا فين. بقى يتابعوا تابعوا، حاط عليه باقيت فوق المرحاه. تما كاين الخزنه. باش عرفتو راه واعر. مرحال او ديال مرحال. وكيفاش القضية ديال اتاي؟ مني قلت لك الجواد كب لي اتاي. لا، حيت اتاي ما كان حلو كبه في كاس. اذا كان حلو تكبي في كاس. صافي. تعدي السكر. وفاش بغيتي تكب في بانيو؟ لا، حيت ما ما عمرك صوبتي اتاي انت؟ انا oui، تصاوبت لك، ما كاينش اللي قد يقرب لي كاع. والو. كيف؟ كنصرعو. كي كدير لي تتصرف؟ كنصرعو، كنشوط بها صافي، حتى كيطلع في يدي بزاف، سبحان الله، وكتكون فيه البركه. برا تحطيه يبرك عندي يومين وما يكملش. ما يشربوا حد؟ لا، ماهيش ما يشربوا، حيت الحمد لله كاين البركه، كاين البركه. والناس خاصو يتقادى اذا كان مزيان. ولا كانت البركه خاصو ما يكملش، قضية تولي معمر واحد اخر. وكيفاش القضية ديال الخيشات؟ قلت الخنشات سيدي، قال لي انا عطيك 60 ريال، ما بغاش تم غادي. قلت لي مول الكاميو ترت ما عرفش خدم، تعيط على السيد يجيبهم بعدا عاد التوامع. قال لي عيط لي انت، عيط لي، قلت لي سير جيبهم سير. قال لي شكون يجيبهم؟ قلت له عيط له طالب مع شنو يجيبهم، وقلت لي نجيبهم لك انا. حيت جلابية مشيت معاه، نصيب واحد دري ولد خو طوال مني واقف على الخيش، كان مسبق لي الخنشه ديال الدراري قلبوا له، هزوا عليا ملاصه من جنب تفرقع التم، كنا نص الجهة والشتا كاينه. قلت لهم انا باقي ما شديت الخنشه وخيطوها، بلاتي بلاتي نجيب خنشه. وعاد لفت لاحوا لي جلابية لبستها. رجعتي كي كنتي؟ رجعنا عندهم، وقفنا عندهم، قلت لي تادي مالها؟ قال لي راه فرقع عليا وعطاه المعاشو. كيما ما شديتي؟ هو راه عدتا. قلت لك ماشي، قال لي راه مشي نجيب واحد الخنشه، والله يا اليوم نطلق من يدي. هو تسنى تاع ما جاش، مشى ولدو جاب خنشه، عاد جمعوا لي النص بقى تما في الارض، النص هزو، عاد هز لي مول كامل وعفا قال لي ما كاين باس، تمردتي معنا ما كاين باس. وانا ما تخلصش منه كاع. تشتتي لي شغلو بغيتي تخلص؟ تخلص منه، حشمت ما بغيت نتخلص منه. كيفاش القضية ديال الحلقة في مولاي عبد الله؟ مولاي عبد الله سيدي مشينا نتفرجوا حنا ثلاثه، انا واحد السيد يقول له بارك وواحد خوه زيد. ودرنا قلطنا عند ولد سلام، قرب يصلح الحال. مول القصبة. هذاك مول القصبة اللي كان يطيح الزازور من فوق السوق. اللي ما يطيحش يطيحو. وقول لي ما كايناش السواكن. جبرنا واحد طايح تم. زيد. ايوا تفرتك بنادم، قالوا له عنده شي بلاصة يمشي لها، واحد خينا بقى مسرح تما، مسرح وسط الحلقة. قال رقد هو في الحلقة ولا؟ لا، ما عاد سكران ولا مسالي مسكين. زيد. مسرح في الارض. قال لنا سلمان، قال لي واش هذا ما معاه حتى شي واحد يهز السيد يحقدو. سكتوا، هذاك اللي معايا قال لي قول لي راه معانا، قول لي راه معانا. علاش قال لك؟ واحد المكانة في يدو ديال دوق ما كانت كدير 4000 ريال هاك الساعة. هكاك. قلت بغينا؟ قال لي المكانة في يدو نديوها لي راه سكران. انا قصدنا قلت لي راه معانا سي، قال لي وزو السيد حيدو صبيح شوم عليك. ثم فرطتوا في صاحبكم. وعاد شديت انا هاد اليد اليمني كاع قدرت افك كتفي، وشد هاد اليد اليسار قصرنا غادي نجرو فيه بحال غادي بكره التوفي. سيد ميت سالي غادي يجر كاينش. غادي يجر في رجليه. يلا يلا ذكرنا لواحد اللايمه، بدا دخينا يحل في المكانة، عجبت لي من كما توالي ضربوا ما قعدوش، ضربوا عجبت ودد. ايوا انا ما كانش اللي قد يحط عليا، مع واحد ثلاثة جاني واحد ولكن ما قدش يحط عليا وشافني صحيح. اش ضربني؟ ضربني هنا ورا راسي. ما قدش يحط ما عليك. قدش يحط عليا، ضربني ورا راسي، مشيت واحد 4 متر ولا 5 متر فوق شي حجر. عاد تنصلتي كي البوط. هذا قعدت واحد الطاقية كتمزق ندير قدام، مصور فيها البراد ولابس واحد جوج جلال مسنح، انا ماهيش يعني. تتعرف مو جلال ما كاينش يقد يحك عليه. موجد. عاصرناهم دراوش. وما يهبطوا. ما كانوا يبقى يطحنوا فينا حتى الصباح. عاصرتوهم دراوش وما يهبطوا لكم دوك القباب ما تعرفوش فين صابحين. قلت لي نقسموا هنا وتلموا العرض قال لي تلفوا. هذا من تما جريه وحده تاع عند الوالي الصالح الله يعمرها دار. كنا كنتفرجوا فيه مزيان من العبد الله، وكنا كندوم قوم روسنا، نديو معنا من هنا الخبز، نديو عقل وما نديو الكرموس، نديو ما نقلو ما نديو، والبات نباتو برعين. كان داك الساعة روضة خاوية، نباتو في الروضة كيجي قد يحق لك والو والو، كان تقول الخير والو، تباتوا وسط في الامان، وسط القبور ما عمرهم ناضوا، كلشي مدفون، شكون قد قاعد وما عمرهم ناضوا، عمر شي واحد ما دوا معانا، هذوك الناس بحال ميتين. سبحان الله العظيم. كلشي مصوتر. وتجيبي القبوره شي دفاق، اش نقول لك من داك الشيء. ومعجن بالبحر. وما كاينش كدير الشفاره، ما يدوروش تما. علاش؟ ويدوروا تو الموتى. ما يقدروش. اش غيصور منه؟ إيه، كيفاش قلتي لي على موالي الفول عند في هاد الدوار؟ قلتي لي كيتهلاو. اييه، تهلاو والله، عمرها دار. جي دوكا تخلط لي عاد الفول ولا شي حاجه، عندك خوذ، ما عندكش خلاص وسير. كاين مع عندهم حيت فلاح تما، يعني. عندك خود. ما عندكش خلاص وسير بحالك، ما كاينش. صافي. صافي. ما تدي. لا.